عمو مهدي راح يدير لنا هنا شويه نشاطات وراح يرافقكم معكم bien sûr المهرج لو معكم، بس نعطي لهم شويه. يلا عطونا تصفيقه حاره على عمو مهدي. يلا عمو مهدي، نحبهم يكونوا ناشطين باش نقدر نلعب معاهم انا. يلا. Eh ben, مساء الخير عليكم كامل les enfants، كامل الاولاد، كامل العائلات، كامل les parents، كامل الامهات، كامل الاباء وكامل الاولاد. اي اي، سمعوني كامل. 1 2 3. Les parents، عطوني سوستا سكات، silence، سكوت. Les parents، عطوني سوستا سكات. راحت راحت، اش معناتها؟ واش نقول؟ المهم les madame، ما راكيش في يا مدام، ما راكيش في العرس، بديت تمشري في جارتك وكاع. عطونا شويه سكات، صحيتو. Eh ben، كيما قال لكم tonton نيشو، الاولاد تقدروا تتبعوا tonton نيشو على صفحه تاع الانستغرام تاعو واسمه tonton نيشو واسمه نيشو clown، تقدروا تتبعوه. وكما تقدروا تتبعوا tonton مهدي، اسمي انا مهدي، باش تشوفوا كامل les activités اللي درناهم à travers كامل قافله تكنو، مهدي قصدي et نيشو. Donc عطوني تصفيقه على تي واحد الطفله دارت لي هكذا تيكنو. ضعيفه بزاف هذه، هذه ضعيفه. صحاب رجلا، وشنو هذا؟ يلا عطوني وحده plus fort. تي يعطيك غمه شويه شويه. انا البنات راهم عاجبيني اليوم، راهم fort البنات. عطوني تصفيق عليكم البنات، fort. دوكا نشوف الاولاد مع البنات واش راح يمثلوا لنا، est-ce que يعطونا حاجه شابه ولا ماشي شابه. تي تي. اقعد. تي. اقعد اقعد. شكون ماذا؟ Les parents، les parents، خلوا دائما الاولاد هما وانتم موراهم. OK، طبعونا الاولاد يجوا وانتم وراهم. يلا 1 2 3. تي ما عجبتنيش انا، بصح ça va. Apparemment الاولاد راهم جابوها. يا الاولاد جيبوها، يا الاولاد جيبوها، يا الاولاد. يلا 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 يلا. تي برافو، هذه الشابه هذه يسمعوكم من الواد سوف يا صاحبي، بزاف بعيده هذه يا صاحبي. Fort، راكم fort، هايلين شابين. دركاتيك قافله تكنو، نقدموا لكم قافله تكنو. شكون اللي ضرب جوله في ال car؟ ما كاينش اللي ضرب جوله في ال car، كاع ضربتوا جوله في ال car. هذيك الحافله واش تمثل؟ حافله قافله. شكون اللي يقول لي اين تقع تكنو؟ لا لا، كامل، واحد اثنين ثلاثة. وين؟ بصح الشارع تاعها واسمه؟